بيتواجد النجم المصري تامر حسني حاليا في الساحل الشمالي، حيث انه بيقضي اجازته الصيفيه بعد حفل ضخم احياه ضمن فعاليات مهرجان العالمين بمشاركه الشامي. اجواء الساحل لاقت اعجاب الشامي اللي قرر هو كمان يمد رحلته ويقضي اجازه قصيره هناك، وعلى البحر التقى نجم الجيل بالشامي وانتشر فيديو مبهج ظهر فيه الثنائي وهم بيغنوا وسط جمهور من اصدقائهم، وكتير من المشاهير اللي شاركوهم غناء اغنيتهم الجديده ملكه جمال الكون. تامر دخل في مشكله علنيه مع عمرو دياب بعد ما علق عليه بالكلام بمنشور كتب فيه: الفنان الكبير اللي بحبه وبقدره نزل صورتي عنده في الستوري بكذا طريقه ان انا رقم 4، وهو عارف ان البومي مش رقم 4 بدليل ترتيب ترند اليوتيوب اللي البومي كله احتله، وكنت رقم 1 من اول يوم في الاسبوع من نزوله، وناس جمعت لي النتائج دي بس ما نزلتهاش. عموما هو ترتيب وبيتغير كل شويه لينا ولزملائنا المطربين لما بينجحوا، واضاف مش عارف ليه هو بيعمل كده لانه اكبر من كده ومش محتاج يعمل كده، وعموما الف مبروك.